السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتعرفوا على add singleton, add scooped and add transient services. بطبيعة الحال كنا ديجا هضرنا عليهم في الفيديو اللي فاتوا. هضرنا على difference between three services. هضرنا شرحنا بيان سور ولكن عطيناهم اون بغيف بطبيعة الحال. مي بيان سور دابا غنحاولوا اننا نديتايهم ونعطيو دي زيكزامبل هكا باش نعرفوا وقتاش اننا نستعملوا add singleton, add scooped and add transient. تري بيان. غنرجعوا بيان سور او نيفو ديال البروجيكت فايل ديالنا، غنمشيو للستارت اب، غنمشيو بيان سور في لانجيكسيون ديال السيرفيسز شنو عندنا add singleton. بشويه عليكم قلنا ملي كنمشيو لومبلويي كنترولر بطبيعة الحال كنا درنا كرينا واحد الفيلدز اوكي اولا واحد لاتريبيو كيف ما تنقولوا اون فرونسي، مي درنا ليه لانستونسياسيون بالكونستراكتور انجكشن اللي هو هذا سامارش، هو الكونستركتور دانجيكسيون اللي كيفا انيسياليزي هاد لو شون هذا بطبيعه الحال. مي بيان سور شكون اللي كيكري ليا شكون اللي كيعطيه فاليو لهاد الانستانس configure services ميثود اللي كاين او نيفو ديال ستارت اب كلاس. دونك هنا كنقول ليه بيان سور غتكري ليا واحد الانستانس بطبيعه الحال، هنا كنعطيه الابستراكت كلاس او الابستراكت تايب وانا كنعطيه الكونكريت تايب. اوكي فور اكزامبل قلت لي كري لي انستانس من امبلوي ريبوزيتوري رغم ان الداتا تايبس او البيز تايب ديالو اللي هو اي كومباني ريبوزيتوري، وبيان سور هنا كنصيفطوا ليه الداتا تايب. داكشي علاش بطبيعه الحال ملي كنديروا كنترول F5 سامارش، ملي بيان سور كنمشي كندير مثلا كرييت، لاحظوا معايا انا كنافيي لاش الامبلوي كنترولر سلاش كرييت اكشن ميثود، يعني ملي كنمشي بيان سور او نيفو ديال الكنترولر كيكري ليا واحد الانستانس اوكي وعاد كيدخل ليا الكرييت ميثود ديالي. تري بيان سا مارش مزيان. دابا باش نعرفوا لا ديفيرونس ما بين لي تخوا شنو هما، غنجي بيان سور الديتيلز حيت انا عارفين بيان سور ملي كناجوتيوه كنمشيو ديريكتومون للديتيلز. دونك غنمشيو او نيفو ديال كرييت اللي كاينه في الاتش تي تي بي بوست ريكويست اوكي. ملي بيان سور كنديروا الاد لهاد الامبلويي كنديروا ريتورن لاش الفيو الاكشن اللي هي ديتيلز الخاصه بطبيعه الحال بهاد الامبلويي. دونك بيان سور دابا غندير لي انا كومونتير بطبيعه الحال باش ما يروتورنيش هنايا اوكي، وغنمشي او نيفو ديال الكرييت اكشن ميثود وغنجي بيان سور في الديفيجن اللي ديال البوتن اوكي، ندير كابي بيست اوكي ونحيد هادشي بطبيعه الحال، وهنا غنافيشي واحد الميساج. هنا بطبيعه الحال بغينا نافيشيو شاك فما اجوتي واحد لومبلويي اوكي، ناجوتيو اولا نافيشيو لو نومبر ديال لي زومبلويي اللي عند او نيفو ديال الليست ديالي، حيت عارفين بطبيعه الحال في امبلويي ريبوزيتوري عندي الليست ديالي اللي سميتها امبلويز اوكي، وعندي هنايا الكونستركتور اللي كندير فيه لينيسياليزاسيون جو بونس ديال 6 ديال لي زومبلويي، وعندي الميثود اللي هي اد والجيت، وعندي ديال جيت انتيتيز اللي كترجع ليا لا كوليكسيون اولا لي زومبلويي اللي عندي كاملين او نيفو ديال لا ليست امبلويز. تري بيان. غنرجعوا للكرييت فيو. بغيت نافيشي هنا بطبيعه الحال حنا عارفين ملي بغيت نافيشي لو نومبر خصني نمشي ندير واحد لانجيكسيون ديال واحد لو شون بطبيعه الحال باش بالكونستراكتور انجكشن وندير لي بيان سور لينيسياليزاسيون بطبيعه الحال عاد يمكن ليا نافيشيه. دونك هادشي كنديرو بالكونستراكتور انجكشن. دونك دابا غنخدمو بطبيعه الحال بالدايركتيف اللي سميتها انجكت. دونك كنجي نقول له اد انجكت اوكي، ندير واحد لانجيكسيون ديال واحد لو شون من الاي كومباني ريبوزيتوري اوكي. بيان سور لاحظوا معايا بلي عطاني هنايا الفول كواليفايد نيم، دونك غندير له كوم سا. غنمشي للفيو امبورتس وغنجي لهنايا ات يوزينغ اوكي وغنعطيه هنايا اوكي، غنحطو هنايا. غنمشي نرجع للكرييت اوكي، وهنا بيان سور عندي امبلويز. تري بيان سامارش. دونك هنا بيان سور درت لانجيكسيون، هنا عطيتو الداتا تايب مي هنا خصني ندير لانجيكسيون ديال واحد لو شون انا نسميه فور اكزامبل نسميه امبلويز اب اولا اب امبلويز اولا امبلوي نعطيه نفس السميه. غنمشي لامبلوي كنترولر غناخد اندرسكور كومباني ريبوزيتوري، غنمشي لكرييت ونعطيه نفس لو نو بطبيعه الحال ما كاينش مشكل انا بغيت نسميه نفس لو نو. هادشي ما كيعنيش بلي ان هاد لو شون اللي عطيت لهنا راه هو اللي عطيت لهنا. باش ناكدو انا غنجي نسميه هنايا اب كومباني او اب ريبوزيتوري سا مارش، وغنجي لهنايا غنسويتشي للسي شارب اندرسكور اب ريبوزيتوري اللي هو الفيلدز ديالي او لو شون او لاتريبيو دوت get
entities اوكي ارجع ليا I enumerable of employees دونك هنا غنافيشي الكاونت بالاكستنشن ميثود اللي سميتها count اوكي اللي كترجع ليا لو نومبر بطبيعه الحال. دونك لاحظوا معايا دابا ملي غنمشي ندير كنترول F5 ملي غنديرو كنترول F5 دونك خصكم تخيلوا معايا السيناريو بطبيعه الحال وغنمشيو معاه ستيب باي ستيب. مزيان غنمشي لكرييت امبلوي. لاحظوا معايا شحال قال لي عندي 6 بطبيعه الحال عندي 6 الا جيت لهنايا غنلقى هنا 3 و3 اللي هما 6 دونك دابا يلاه عندي 6 اجي نافيشي واحد الميساج اللي هو كلير بطبيعه الحال غنجي هنا نقول ليه مثلا امبلوي اولا امبلوي count equal by example control F5 على count of employees او لا total ما كاين حتى شي مشكل اي ميساج نقدروا نخدموا به بطبيعه الحال. دونك نعطيني 6 تري بيان. هادشي كيعني ملي درت انايا اللود لهاد البيج قلنا فين كيمشي بيان سور كيمشي للكونترولر ديالي اللي هو امبلوي كيدير لي لانجيكسيون بالكونستراكتور انجكشن بطبيعه الحال او نيفو ديال ستارت اب كلاس عندي لا ميثود كونفيغور سيرفيسز اللي انستونسيا ولا كتكري لي واحد الانستانس من امبلوي ريبوزيتوري من البيز تايب اللي هو اي كومباني ريبوزيتوري اللي سميتها اد سينجلتون. تري بيان. من بعد بيان سور كيمشي ليا لا ميثود ديالي اللي سميتها كرييت اللي بالاتش تي تي جيت اوكي وكيرجع ليا الفيو ديالي. دونك ملي كيمشي للفيو اللي هي كرييت كيدير ليا لانجيكسيون لواحد الاب ريبوزيتوري فيلد دونك كيعاود يدير ليا لانستونسياسيون بميم مانيير يعني بميم ميثود اللي درنا او نيفو ديال كونستراكتور انجكشن سا مارش وكيجي هنا كيافيشي ليا ما كاين حتى شي مشكل. دونك كنرجع بيان سور ناجوتي دونك ندير اد هنا قال لي عمر مثلا ياسين هدى باي اكزامبل هدى دوت ياسين @gmail.com سيلكت ديبارتمنت ندير مثلا نيتوركينغ. لاحظوا معايا ملي غندير اد فوالا عطاني هنا 7 غنجي ندير اد 8 اد 9 ما كاين حتى شي مشكل سا مارش. غنمشي لامبلويز دونك لاحظوا معايا هو عطاني هنايا 9 غنمشي لكرييت ها هو 9 كل ما اجوتيت فوالا هو عطاني غنمشي ندير مثلا نيتوركينغ ما كاين حتى شي مشكل. الوغ شنو كيوقع هنايا الا رجعنا بيان سور او نيفو ديال السلايد ديالنا ومشينا في سينجلتون سيرفيسز كيتكريا لك هيا there is only a single instance يعني كيتكريا لك انستنس واحد. An instance is created when the services is first requested and that single instance is used by all HTTP requests. يعني ملي انا كندير بيان سور واحد لاش تي تي بي ريكويست دونك ملي كندير فور اكزامبل كوم سا انا درت واحد لاش تي تي بي ريكويست درت واحد لا كوموند اولا واحد لا روكيت اش تي تي بي الوغ كيتكري ليا انستانس واحد بيان سور من تي كتكري ليا انستانس واحد الوغ ملي كندير انا كنكليكي على البوطون ديالي اللي هي اد ريكورد شنو كيوقع كيمشي ليا بيان سور الكرييت اوكي كنترولر اولا الامبلوي كنترولر كيمشي ليا الكرييت اللي ها بالاش تي تي بي بوست اوكي. دونك لاحظوا معايا كيمشي كي اجوتي لياش واحد الامبلوي اندرسكور كومباني ريبوزيتوري سا مارش وكيرجع ليا الفيو سا مارش. دونك ملي كيمشي يرجع ليا الفيو بطبيعه الحال هاي الفيو ديالي اللي هي كرييت كنلقاو هنا لينجكسيون الوغ كي نفس ما كيكرييش ليا واحد نيو انستانس مي كيبقى ليا نفس الانستانس هو اللي خدام عليه بطبيعه الحال. الوغ ملي كندير بيان سور انا او نيفو ديال الكرييت اتش تي تي بي بوست ميثود كنديرها بيان سور على نفس الانستانس في جميع اول اتش تي تي بي ريكويست يعني جميع لي ريكويت اتش تي تي بي اللي جايين من عند النافيغيتور لاش للسيرفر ديالي سا مارش. داكشي علاش بيان سور هنا واخا بيان سور كندير اد ما كاين حتى شي مشكل سا مارش تري بيان. دونك الا جينا ندير هنايا الوغ جميع لي ريكويست ديالي غيكون فيهم نفس الانستانس تري بيان. دونك نرجعوا لهنا مثلا غندير ديتيلز ما عنديش شي مشكل باك تو ليست فوالا باقيين عندي امبلوي ها هما 10 تري بيان. غنرجعوا بيان سور دابا للستارت اب وغنبدل من اد سينجلتون لاد سكوبد سا مارش. وغنرجعوا بيان سور للسلايد ديالنا اللي هو هذا في اد سكوب سيرفيسز we get the same instance within the scope of a given HTTP request but a new instance across different HTTP requests. يعني ملي كنكون خدام على نفس ال HTTP request في واحد سكوب اولا في واحد الجروب اولا في واحد الرينج ما كيتبدلش بيان سور هذيك الانستانس مي اون فوا انا كنبدل بيان سور ال HTTP request الوغ كيتكري ليا نيو انستانس
نجربوا هادشي ونشوفوا شنو غيوقع. بدلنا درنا اد سكوب، غندير كنترول F5 وغندير كومبايل اند ران من الاول. اوكي دونك لاحظوا معايا عندي 6 ديال لي زامبلويي، غنمشي ندير كرييت، ها هما 6، ندير شي سميه فور اكزامبل ديبارتمنت اد، ها هما 7. لاحظوا معايا ملي كندير اد كيبقى لي 7. لاحظتوا معايا شنو كيوقع؟ بقى لي نفس هو النيت. علاش؟ لان بطبيعه الحال لاحظوا معايا غنمشي امبلويز ما بقاوش عندي 7، ها هما يلا كانوا 7 ولاو لي دابا 6. غنمشي لكرييت دونك لاحظوا معايا 6. علاش؟ دونك لاحظوا معايا انا بيان سور ملي كنمشي كندير هنايا امبلويز كنمشي كندير HR وكندير اد ريكورد، شنو كيوقع هنايا؟ الوغ ملي كندير اد ريكورد قلنا كنمشي للامبلوي كنترولر ديالي سا مارش، كنمشي للميثود ديالي اللي سميتها create. الوغ ملي كنمشي بيان سور قبل ما نمشيو لكرييت الوغ كيتكري ليا واحد نيو انستانس. تري بيان سا مارش مزيان. الوغ ملي كنمشي ل HTTP بوست لاحظوا معايا ملي كندير الاد كنرجع للفيو، الوغ انا بدلت دابا السكوب، ما بقيتش خدام على نفس السكوب، ها هو اجوتيت لنفس الانستانس. اوكي سوا او نيفو ديال انجكت اتريبيو او لا انجكت فيلدز اللي عنده او نيفو ديال كرييت فيو الخاصه بالكرييت اكشن ميثود. دونك هو نفسه بطبيعه الحال هنا بيان سور بحال كندير ليه نفس، راه قلت لكم سي لا ميم شوز بحال اللي درتي او نيفو ديال كنترولر، بحال اللي درتي او نيفو ديال فيو لانجيكسيون، غير هي كنديرو بالكونستركتور، مي انا كنديرو بديريكتيف اللي هو انجكت، مي سي لا ميم شوز ميم برانسيب كيتبازا عليه. دونك ملي بيان سور كيتكري ليا نيو انستانس او لو كيتعاود يتكري ليا واحد الانستانس جديد. علاش؟ لانني بدلت ال HTTP ريكويست سكوب. اوكي دونك كيمشي ليا الامبلوي كنترولرز كيكري ليا انستانس كي اجوتي ليا صافي، كنعاود كندير اد كيمشي ليا الكنترولرز كيكري نيو انستانس وكي اجوتي ليا لانني كنبدل HTTP ريكويست. دونك الا رجعنا بيان سور او نيفو ديال سلايد with a scoped services we get the same instance within the scope of a given HTTP request but a new instance across different HTTP requests. تري بيان، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. دابا غنمشيو بيان سور للترانزيت، غنمشي او نيفو ديال فيجوال ستوديو، غنمشي للستارت اب، غنمشي للاد سكوب وغندير اد ترانزيت. اوكي غنمشي او نيفو ديال السلايد ديالنا وغنتعرفوا على شنو هي اد ترانزيت. ترانزيت سيرفيسز with a transit service a new instance is provided every time an instance is requested, whether it is in the scope of the same HTTP request or across different HTTP requests. لاحظوا معايا غنجي بيان سور دابا ندير كنترول F5. دونك لاحظوا معايا ملي غنمشي ندير كرييت غناجوتي مثلا شي واحد HR اد، لاحظوا معايا ما كيتاجوتاش. علاش؟ لان اشاك فوا كيتكريا ليا انستانس جديد في اد سكوب، كيبقى ليا الا خدمت في نفس الرينج في نفس السكوب ديال HTTP ريكويست كيبقى عندي نفس الانستانس. دونك كيتكريا بيان سور كندير عليه تعديلات اد، داكشي اللي كيعطيني 7 هنايا. مي في اد ترانزيت كل مره بيان سور في كل HTTP ريكويست دونك ملي كنمشي بيان سور كيكري ليا نيو انستانس. داكشي علاش ملي كنمشي بيان سور كرييت الفيو ديالي كيدير ليا لا كرياسيون ديال الاب ريبوزيتوري فيلد بيان سور. دونك الا رجعنا بطبيعه الحال امبلويز دونك ما عنديش، الا مشيت عاود درت كرييت غندير مثلا هدى ولا شي حاجه لايك ذات، نمشي ندير نيتوركينغ اد دونك عطاني نفس القضيه. دونك بيان سور الاد سكوبد او لا اد ترانزيت بيان سور حنا غنخدموا باد ترانزيت من هنا للقدام. علاش؟ لاننا غنخدموا اون باز دو دوني. الوغ في الباز دو دوني خصني اون فوا نسالي من لانستانس الوغ صافي كنلوفي لو جوطون، هذاك لو جوطون اللي خدام به كنلوفي كنلوح اولا كندير ديسترويد لاش لهذاك الانستانس بيان سور. اوكي دونك حنا من هنا لقدام نخدموا باد ترانزيت. غنرجعوا بيان سور عندنا هنا واحد الريزومي باش نفهموا. عندنا سكوبد سيرفيس transit service singleton service. ملي كنقولوا in the scope of a given HTTP request كيبقى عندي نفس الانستانس بالنسبه للسكوب، مي في ترانزيت كيتكري ليا نيو انستانس. دونك هذا هو الوجه او لا العامل المشترك ما بين سكوبد اند سينجلتون. دونك ملي كيكون عندي واحد الجروب بطبيعه الحال كيبقى عندي نفس الانستانس.
بار كونتر الا كانت عندي ديفرنت اتش تي تي بي ريكويست دائما في سكوب كيتكري لي نيو انستانس، في ترانزيت نيو انستانس، مي في اد سينجلتون كيبقى عندي نفس الانستانس. داكشي علاش في الاول ملي كنخدموا غير بلي كلاس اولا كنخدموا غير بلي ليست اللي هما في الميموري ما كنخدموش بالداتابيس. دابا خدامين في الميموري. اوكي علاش؟ لان بطبيعه الحال ملي كندير لانستانسياسيون لهاد الامبلوي ليست انا كنديرها اون نيفو ديال الميموري، ما خدامش اون باز دو دوني اولا داتابيس. صامارش داكشي علاش كنخدموا باد سينجلتون. دونك كنردها اد سينجلتون بطبيعه الحال حتى ندخلوا لونتيتي فريم ورك كور باش بيان سور ندخلوا لي باز دوني. دونك دابا درت كنترول اف 5 فوالا نمشي ندير كرييت. دونك لاحظوا معايا ياسين غندير مثلا اتش ار اد نفس الانستانس خدام عليه في جميع الاتش تي تي بي ريكويست سوا في سكوب سوا من شي نفس سكوب. تري بيان. دونك دابا نرجعو بيان سور الامبلوي كنترولر، غنمشيو للديتيلز وغنردو هادي بطبيعه الحال. غنمشي للي اوت او في الكرييت دوت سي اس اتش تي ام ال وغندير توتال امبلويز. اوكي دونك كنشد هاد الميساج وغندير واحد سمول طبق عليه اون كلاس تكست انفو جاست انفورميشن نقدروا نخليوها مع الوقت بطبيعه الحال. سامارش. دونك دابا ندير كنترول اف 5 غنجيو كرييت فوالا غتبان ليا بحال هكا توتال امبلويز كتساوي 6. سامارش. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. نرجعو بيان سور للسلايد ديالنا في لا فيديو الجايه ان شاء الله غنتعرفوا على لونتيتي فريم ورك كور وغنتعاملوا كيفاش نتعاملوا مع لي باز دوني اولا الداتابيز وكيفاش نستوكيو داكشي او نيفو ديال دي طابل ماشي في الميموري كيف ما خدامين هنايا. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام عليكم.